cette séance, on va voir la comparaison de nombres en écriture fractionnaire. يعني مقارنة نقارنوا أعداد على شكل كتابة كسرية، يعني نقارنوا أعداد الكسرية أو كسور، c'est-à-dire les fractions. Alors, pour comparer ces fractions-là, on a presque 3 cas ou bien 4 cas. يمكن نقارن أعداد كسرية لها نفس المقام، ولا نقارن أعداد كسرية لها نفس الوسط، ونقارن أعداد كسرية ليس لها نفس المقام وليس لها نفس البسط. وممكن ندير في واحد الحالة اللي تنقارنوا الكسر مع الوحدة، مع واحد، باش نشوفوا واش هذاك العدد الكسري كبر من واحد ولا صغر من واحد. كيولي تيعطينا واحد الفكرة على الأعداد الكسرية إلا كنا في شي عملية إلى غير ذلك. Alors, on passe au premier cas. Le premier cas, c'est les dénominateurs sont les mêmes، يعني المقامات أو المقامين. إذا تنتكلم على عددين كسريين نقول المقامان موحدان، يعني نفس المقام. Alors pour cela, je prends un exemple. غادي ناخذ واحد المثال ونشوفوه نفحصوه ونشوفوه باش نستخرجوا منه لا غير القاعدة اللي وهذه المسائل راح تعرفوها إلى غير ذلك. إذا نشوفوا دونو ان اكزومبل. Exemple. Alors on compare les deux fractions suivantes. Par exemple 3 sur 8 et par exemple 5 sur 8. 5 sur 8. Alors on va savoir qui est la fraction qui est la plus grande et la fraction qui est la plus petite. عندنا هنا l'unité اللي تنقول 8 في المقام نفسه في المقامين، يعني الوحدة مقسمة إلى نفس عدد الأجزاء. L'unité est composée au même nombre de parties. يعني هنايا خديت الوحدة وقسمتها إلى 8 أجزاء في هذا العدد الكسري. دائما لو بغيت تنقارن تنشوف القدر ديال داك العدد خصو يضرب ليا في الراس باش نفهم. إذا هنا عندي الوحدة مقسمة إلى 8 أجزاء وخديت منها 3 أجزاء من هذوك 8. كذلك في هذا العدد الكسري 5 على 8 5 sur 8 الوحدة مقسمة إلى 8 أجزاء وخديت 5. إذا تيبان لي من هنا إن هو القدر اللي كبير، واش القدر اللي كاين في 5 على 8 ولا القدر اللي كاين في 3 على 8. سي فاسيل ا كومبروندر، سي فاسيل ا كونسيفوار، سهل باش نفهمو. عندي 8 الأجزاء وخديت منها 5، عندي 8 الأجزاء ونفس الأجزاء نفس القياس، الأجزاء كلها متقايسة. احنا عارفين هذه المسألة دائما التقسيم في العدد الكسري الأجزاء اللي تنقسموا لها الوحدة راه هي متقايسة متساوية. إذا هنايا فين هو العدد الأجزاء المأخوذ اللي قلت nombre de parties utilisées اللي قلت في التقديم ديال le concept de la fraction. باين بأن غادي نعطيكم الجواب لأن أنتم ما يمكنش تعطيوني الجواب. فوالا 5 أكبر من 3. إذا العدد الكسري القدر اللي كاين في العدد الكسري 5 على 8 كبر من القدر اللي كاين في العدد الكسري 3 على 8. إذا دونك غادي نقولو 5 كبر من 3، 5 est supérieur à 3. دونك وعندي نفس الأجزاء في المقام، دونك 5 sur 8 est supérieur à 3 sur 8. Voilà, راني قارن. إذا سيون دابا اون جينيراليز، نتكلموا بصفة عامة، وحنا في الرياضيات راه دائما ترجعوا الصفة العامة يعني. الوغ إذا غادي ناخذ 3 باش تلاحظوا هادو راه فيهم 3 الأرقام، 3 الأعداد، 3 و8 و5. هنا غادي نتكلم بصفة عامة أن A B et C، هاد A
راه تنوبليا على جميع الأعداد العشرية، ب تينوبليا على جميع الأعداد العشرية، سي تينوبليا على جميع الأعداد العشرية إلا الصفر. علاش؟ حيت هاد السي بغيت نديرو في المقام. Alors A, B et C sont des nombres décimaux. Avec C différents zéros. علاش ديفيرون زيرو؟ لأن ما بغيتش ندير، حيت بغيت ندير سي في المقام، سي ما خصوش يكون صفر، لأن القسمة على الصفر لا معنى لها، ما كايناش. وحتى الوحدة ناخذها مثلا ونجزئها إلى صفر وحدة، يعني راه العملية لم تتم، l'action ne se fait pas. إذا هنايا سي ألوغ عندنا A sur C et B sur C. Je vais les comparer. Allez, on colle. Si A est supérieur à B, si A est supérieur à B, A كبر من B وعندنا نفس الأعداد اللي قسمنا لها الوحدة. alors A sur C est supérieur à B sur C. Voilà. D'abord, si A est inférieur à B, alors A sur C est inférieur à B sur C. باينة. إلا كان أكبر من B يعني عدد الأجزاء المأخوذة من C راه أكبر من عدد الأجزاء B اللي مأخوذ من C، والعكس صحيح. دونك si on généralise cette، إلا بغينا نجينيراليزيو في هذه القاعدة في une phrase. Donc on va écrire règle. Règle. Si deux fractions، إلا تنهضر على deux fractions، واللي تنقولوا على deux fractions نقولوا على plusieurs fractions. إلا بغيت نقارن، إلا بغيت نرتبهم ولا تنطبق عليهم هاد القواعد. si deux fractions، اش عندهم هنا الحالة اللي قلنا ont le même dénominateur، ont le même dénominateur. Alors, la plus grande est celle qui a. أنا هنا راه تنضطر نعطيكم القاعدة لأنه ما يمكنش تقولوا عليا إلى غير ذلك. Alors la plus grande est celle qui a le plus grand quoi. Alors le plus grand quoi, c'est le plus grand numérateur. Le plus grand numérateur. Voilà. Alors je relis la phrase, la règle. Alors on peut numéroter ça, règle 1. Règle 1, si deux fractions، إذا كان عندي عددين كسريين ont le même dénominateur، عندهم نفس المقام، بحال هاد الحالة هاي نفس المقام، alors استنتاج la plus grande، يعني العدد الكسري، la fraction la plus grande يعني العدد الكسري الكبير هو est celle qui a le plus grand numérateur، اللي عنده البسط الأكبر. Voilà, et vous aurez des exemples après وغادي تعرفوا بزاف الأشياء.
الدوزيام كا اللي غادي نديرو في الحصه الاخرى هو لي نيميراتور سون لي ميم، يعني عددين كسريين عندهم نفس البسط. فوالا، شكرا على المتابعه، وما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد.